السلام عليكم. الجولة ديالنا ديال اليوم من مرجان. ونبداو بسم الله بهاد الكويسات هادو. هذا هو الشكل ديالهم، فيهم ديك الوريدات والثمن ديالهم 19 درهم. الشكل ديالهم زوين. كاينين هاد القريعات هادو اللي نحتاجوهم للعصائر، الماء. الثمن ديالهم 10 دراهم، دايرين فيهم تخفيض، نحتاجوهم بزاف لهاد رمضان ان شاء الله. كاينين هاد القريعات هادو لهاد الشكل هذا، فيهم هاد الالوان هادو، دايرين 19 درهم، فيهم هاد الالوان. كاينين هاد القريعات هادو اللي كيتسدوا بداك السيليكون، كيتسدوا مزيان، يعني ما تحتاجوش انكم تبقاو تزيروا واحدين مع القرعة. تقدروا ديروا فيهم جميع القطنيات، اي حاجة. دايرين 59 درهم. كاينين هاد الزليف هادو اللي متوسطين الحجم، دايرين 7 دراهم. الشكل ديالهم زوين، نحتاجوهم دابا. جاي رمضان، نحتاجوهم للحريره، دايرين فيهم تخفيض كذلك. كاينه ايضا هاد ال bonbonnière دايرة 15 درهم. هذا هو الشكل ديالها عن قرب كما كتشوفوا، الشكل ديالها cute وزوينه، هكا تقدموا فيها حلويات. كاينين هاد الطبيصلات هادو كما كتشوفوا، هذا هو الشكل ديالهم عن قرب. فيهم جوج لوينات، الابيض وهاد الكحل هذا. الثمن ديالهم 15 درهم. كبارين، راه واخا يبان لكم في هذا الشكل هذا راهم كبار. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتدعموني ب les likes. كاين ايضا هاد ال moule هادي ديال الزاج، تتخلطوا فيها كالبغرير، تخلطوا فيها العجينة، تخلطوا فيها الكيك. الثمن ديالها 21 درهم. وكاينين هاد الطبيصلات اللي الشكل ديالهم زوين وراه كبارين، يعني غارقين، يهزوا لكم بزاف. والثمن ديالهم كما كتشوفوا هنايا 6 دراهم. الشكيلات ديالهم زوين وانيقين. وكاينين هاد الطبيصلات ديال بورسونين، déjà كنت صورتهم لكم قبل. هاد الكبار هادو 32 درهم. بالنسبة اللي مازال ما شافهمش راه هادو هما الاثمنه ديالهم. كاين هاد ال noir هذا متوسط، الحجم ديالو متوسط، 29 درهم. زوينين في الطبلة هكا كيتحطوا، كيعطيو واحد المنظر زوين، وحتى عمليا في انكم تحطوا فيهم اي حاجة. كاينين هاد الكيسان اللي كبار هكا، باكية فيها 6 ديال الكيسان ب 62 درهم. الشكل ديالهم زوين من التحت. كاينه هاد ال pack هذا ديال les boîtes، كاينه بواطه كبيرة وثلاثة د البواطات صغار وحده متوسطه. ها نتوما كما كتشوفوا انا كنصور لكم كاملين شنو في هاد البواطه هادي. فيها هاد الصغيورين هادو، تديروا فيهم الماكلة الا بقات، كديروا فيهم les salades، اي حاجة. وحتى الشكل ديالهم زوين، مختلفين على les boîtes اللي كنعرفوا دائما بيضين. ودايرين 39 درهم. دايرين تخفيض في هاد الشبكة هادي، فيها 3 كما كتشوفوا. هذا هو الشكل ديالها، فيها 3 ديال الطبقات، تقدروا ديروا فيها الخضرة، الفواكه، الخضر. دايرة 99 درهم، كانت داك الاسبوع 100. كاين ايضا هاد الطبيصلات هادو بهذا الشكل، هادو دايرين وغارقين 19 درهم. كاينين انواع بزاف في الطباصل. المهم صورت لكم بعض الاشياء من بعض الانواع من الطباصل. كاين ايضا تخفيض في هذا الفران، راه كبير، هذا الحجم ديالو كبير، 999 درهم، دايرين فيه تخفيض. زوين وكبير. وهاد la marque راه معروفة في الفران، راه كيصبروا بزاف. راه كانوا دايرين الفران دايرين 1500 درهم، يعني اثمنه جد مناسبة. البانيني هذا اللي داير 429 درهم من la marque دينوا. كاين هاد الفران حتى هو، هذا الصغر من الاول اللي وريتكم، داير 499 درهم. هذا هو الشكل ديالو عن قرب. دايرين فيهم تخفيض هاد الفرارن هادو، راه كانوا اكثر من هاد الثمن. ودايرين ايضا تخفيض في هاد العجانه، من la marque دينوا، معروفة دينوا في الاجهزة الالكترونية. الثمن ديالها 999 درهم عوض 1199. وكاينه هاد المقلات هادي ديال البغرير اللي كنديروا البغرير بزاف، راه الثمن ديالها 49 درهم. وكما كتعرفوا ان هاد المقالي راه دايرين كثر حتى يوصلوا حتى 70 80، يعني دايرين فيها تخفيض هاد الاسبوع هذا. المقلات بين المقلات اللي دايرين فيهم تخفيض. وكاينه هاد العصاره هادي اللي كتجي على هاد الشكل هذا ديال الليمون، الثمن ديالها 40 درهم. هذا هو الشكل ديالها عن قرب، راه كتعصر مزيان. هذه عصارة يدوية، في حاله الا ما بغيتوش تشريو العصاره الالكترونية او بغيتو تقتصدوا وتشريو هذه، راه الثمن ديالها 40 درهم. وحتى اللون ديالها زويون هكا rose وفي هذاك الزيتي. ايضا كاين التخفيض في هاد الكيسان هادو، الثمن ديالهم 59، 6 ديال الكيسان. هذا الشكل ديالهم عن قرب. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتدعموني ب les likes وإلا عجبكم les vidéos تنشروه او تشاركوه مع الناس اللي كتعرفوا. كنفرح بزاف بالتعليقات ديالكم، بالاشتراكات ديالكم. نمشيو دابا les plateaux هادو كبار، les plateaux كبار دايرين 49 درهم، فيهم الاشكال. هاد جوج اشكال اللي قدرت نصور لكم، هادو عن قرب. كاينين ايضا هاد طبيصلات، او كل واحد ممكن شنو ممكن يديروا لهم ديال الكوساميه او تحطوا فيهم الطين، هادو كيبقاو صحيين. هادو الكبار دايرين 15 درهم. هاد الاسبوع هادي جابت مرجان هاد الشكل هذا ديال الطين. كاين هادو دايرين 19 درهم. هادو متوسطين الحجم، ولكن راه هما كلهم طين، ما فيهمش داك الشكل اللي كيكون تيبري، ما عرفت شنو نقول لكم، كيغلفوا به الطين. هذا كيبقى صحي اكثر من هذاك اللي وريتكم في الاول. هذه 12 درهم، صغر من الاولى اللي وريتكم. المهم بانوا ليا، قلت الناس اللي كيعجبهم الطين نشاركم معاهم هاد الاشكال ديال الطين. ايضا دايرين تخفيض في هاد السطل هذا اللي نديرو فيه الشباكيه، السفوف، بما انه جاي رمضان، معسلات، الثمن ديالو 39 درهم والحجم ديالو راه كبير. كاين هاد les moules هادو ديال الزاج اللي كان نحتاجوهم بزاف سواء في رمضان او خارج رمضان، كنطيبوا فيهم بزاف الاشياء وندخلوهم للفران. راه دايرين جوج ديال les moules، واحد متوسط وواحد كبير، من هاد la marque هادي اللي معروفة في هاد الشيء ديال les moules. الثمن ديالهم 89 درهم، راه دايرين فيهم تخفيض، كانوا 99 درهم. ونمشيو دابا لهاد الزليفات او بواطات سمحولي، كيتسدوا بديك مزيان بدوك الغلاقه ديالهم، دايرين 29 درهم، 5 ديال البواطات. هذا هو الشكل ديالهم عن قرب. كنت صورتهم لكم الاسبوع اللي فات، ولكن ما صورتش لكم الشكل ديالهم، كانوا مجموعين باقيين ما حاطينهمش. كاينين 5 بمختلف الاشكال، كبيرة متوسطه والصغيرة. كاينين ايضا هاد القريعات هادو اللي بالالوان، كيجيو 3 pack فيه 3 ديال القرعات، راه كبار وفيهم الالوان، فيهم هاد ال rose، البنفسجي، bleu، الزرق. وكاين هاد البلاطو هذا كبير، الحجم ديالو كبير، وفيه داك الوريضه، داير 55 درهم، الحجم ديالو كبير. بما انه بزاف الناس كيعجبوهم les boîtes، كيبغيو يديروا فيهم بزاف الاشياء، كيبقاو ليهم يبغيو يديروهم في الثلاجة، كيحتاجوهم بزاف الاشياء السيدات، كيحتاجوهم بزاف. 11 درهم، 3 ديال les boîtes. دايرين تخفيض في هاد الطاجين ديال الكرانيت، كيطيب طياب دغيا كيطيب. هاد الكرانيت ولينا كنشوفوه بزاف في الاواني المنزلية. الثمن ديالو 209 دراهم كما هو واضح لكم في الصورة. ها نتوما كتشوفوا، صورت لكم الشكل ديالو، شنو نقدروا نطيبوا فيه. ونبقاو في مجال الجرانيت او في صناعة الجرانيت. كاينه هاد ال plat ديال اللي كنديروا فيها البيتزا، دايرة 99 درهم، ما كتخليش لكم العجين ديال البيتزا تلصق. وعملية بزاف، وتا الشكل ديالها زوين، يعني كتخليك تحداقي وتنضي طيبي بلا ما تجلسي معكازه. كاين تخفيض في هاد les plateaux بهاد الشكل هادو، كاين هاد ال rose وكاين البيض 27 درهم. الشكل ديالهم زوين وانيق. نمشيو دابا للكيسان. الكيسان دايرين هاد الكيسان هادو كبار، 3 ديال الكيسان، الثمن ديالهم 24 درهم. الشكل ديالهم زوين وعاطي العين. وقرب رمضان وكنبغيو العصائر بزاف، خاصة عصير الليمون. فراه دايرين تخفيض في هاد العصاره ديال الليمون، دايرة 89 درهم. ما تنساونيش من الاشتراكات ومن اللايكات. دايرين تخفيض في التلفاز بالنسبة اللي بغى يشري التلفازه. هذه راه تلفازه عادية، بلازما عادية، هذه دايرة 1099 درهم، ماشي smart. هذه هذا الشكل ديالها عن قرب، راه بحال les TV اللي كنشريو زايدين في الثمن. كاينه هذه smart 1999 درهم، 32 pouces. هذه تقدري تخدميها بالويفي. وبسلامه عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.